ازيكم يا حلوين، ان شاء الله يا رب تكونوا بخير. قبل ما نبدأ الكلام صلي على النبي عليه الصلاة والسلام. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. صباح الفل، صباح الورد، صباح الياسمين، صباح البنفسج، صباح تحقيق الأمنية، صباح أمل جديد. الست الشاطرة لازم تعمل كده، لازم في وقتها تخلص كل حاجة وهي واقفة. البوتاجاز شغال، هي شغالة، الغسالة شغالة، كله في آن واحد، بس في الآخر كله بيبقى تمام والدنيا بتتظبط والدنيا بتمشي. وإن شاء الله معانا النهاردة روتين تشجيعي جميل، ومعانا شوية محشي كده لزاز، وبالهنا والشفا على اللي كل، وبالهنا والشفا ليكم. كان نفسي اقول لكم دوقوا، بس طبعا غصب عني. طبعا انتوا كلكم ستات بيوت محترمين ولزاز، وطبعا هتقيموا الفيديو ان شاء الله باذن الله. انا محتاجه اقدم صراحه طبعا نقول بسم الله الرحمن الرحيم كده اول ما نصحى الصبح. لسه الجو بدري، مش بدري قوي، بس يعني نبدأ من مثلا 7:30. طبعا اول ما عندك ناس بقى زي حالاتي، يعني اول ما بقوم طبعا الصبح بعد ما نتوضى ونصلي، واللهم صل على سيدنا محمد. يعني اللي وراكي تحت تعمليه اللي هو وضوء من صلاة، مثلا لو هتقرأي قرآن كده. وبعد كده بطلع لهم الأول عشان ما انساهمش، وعشان طبعا هم روح مسؤولة مني. كان عندي بشيشة، وهم أصلا مش عايزين نشف زي ما حضراتكم شايفين وسامعين صوته. هبدأ أنا أخد مية وأحط على وش الشيشة، وهبدأ أنا أحط مية عادي الشيشة وأسيبها شوية على جنب، إنها تشرب المية وتنفش، فالطيور اللي هي البلدي ما تنفشهاش، لأن لو هي ناشفة كده الطيور البلدي بتبخترها، اللي هي الفراخ البلدي بتبخترها. العيش اللي بيتبل ده لطفل صغير، بنحط عليه علف وبنحط عليه حاجات تانية يعني ونقلبه كويس، وبنحط البطاطس الصغير. عايزة من حضراتكم لايك. أنا يمكن من الناس قليلة أوي على اليوتيوب، ما عنديش معارف أو أصحاب إن هما يعني يخشوا يبعتوا لايكات ويشيروا الفيديو كده، بس إن شاء الله بإذن الله حضراتكم هتسمعوا الفيديو للآخر وتقيموه يعني برأي حضراتكم. هنا بقى المنظر الجميل بتاعنا ده بتاع الفلاحين الصبح بدري، اللهم صل على سيدنا محمد. ربنا يعني يدينا مناظر جميلة جدا وممتعة جدا. وهنا غيرنا المية الوحشة بتاعت الحمام وجبنا مية نضيفة، ودي كمان الخلطة بتاعت الحمام. كان أخد شوية في الشنطة، حطيتهم كده للحمام. إن شاء الله اللهم بارك، اللهم صل على سيدنا محمد. بدأ إن هو ياكل كده، ربنا يرزقكم جميعا يا رب ويرزقنا معاكم. هنا بقى الجو بصراحة كان جميل جدا في اليوم ده الصبح، وكان عاجبني جدا. فحاولت ان انا اصور كده بعض الاشياء يعني. السما بقى هنا بقى سامعين الصوت ده، الصوت ده كنا بنطلع بقى على الشجر. ما شفتش الشيء من اليوم الصوت ده، بس صوت كان جميل اوي بصراحة. الصبح بدري صوت كده ما تسمعيه تقولك صوتك تبقي سعيدة. صوت التغريد ده صوت جميل جدا، صوت مبهج، صوت لذيذ بصراحة. أنا بحب أسمع جدا صوت الصبح ده، بهجة العصافير وبهجة العصافير إنها مبسوطة وفرحانة كده. لما طلع سيدنا محمد. وعلى فكرة الطيور دي احنا دفنها من الصبح، منضفينها وبدأنا إن احنا نسويها. بابا نشوف معايا فوق على السطح كان في بط، فبابا فاحنا قطعنا يعني عيشناه ونضفناه ونقعناه وظبطناه، وبدأنا إن احنا ايه حطينا بصل وبطاطس وفص ثوم وحطينا توابل والمعلقة اللي حضرتك فيها بيض على فلفل على ملح على حبهان. دخلت شوية حبة دخلناه، بحط منهم لأي لحوم أو فراخ لحمة بط. وهنا بقى بصل ودخلنا معاه، وبدأنا إن احنا نديها كده تتبيلة حلوة عشان نجهز للمحشي. معانا أحلى شوية محشي ورق عنب، أحلى شوية محشي ورق. أنا أصلا بحب ورق العنب، اللي من أكبر ورق العنب زي الورق. أنا بحب
على البوتاجاز لسه قدامنا وقت، وسيبناها بقى شوية، بس طبعا نخلي بالنا منها مننساهاش، ونبدأ ان احنا نعمل حاجة غيرها وهي على البوتاجاز. وكل شوية هندخل نبص على الحاجة بحيث ان احنا نعمل هنا ونعمل هنا ونخلص حاجتنا واضح. بدأنا ان احنا نلخبط بقى في الفرش ونعمل في الفرش وكده، لان طبعا اليوم كان كله تراب قبلها بيوم، كان كل هوا وتراب وعفرة. فكان لازم تاني يوم ان احنا نلم وننفض ونكنس ونمسح عشان التراب الزيادة اللي كان داخل الشقق. طبعا كلكم عارفين التراب بيبقى بيضايق ازاي لما بيخش الشقق بكثرة كده وبكميات كبيرة. رغم ان احنا كنا مقفلين بس برضه مادام في هوا وتراب شديد بيدخل، يعني هو مش التراب مفيش حاجة بتمنعه، هو مادام هيدخل هيدخل. فطبعا لازم ننضفه، وعشان تسيبيه يوم او اتنين هتبقي متضايقة وهتبقي مش مرتاحة، هتبقي مش مبسوطة انتي طنشتيه مثلا ان انتي معملتيهوش. شايفين التراب قد ايه بيشرب كتير، شايفين التراب قد ايه رغم ان المكان ده شباكه كان مقفول، ما فتحتوش عند التهوية دلوقتي وانا بنضف. بس التراب كان موجود طبعا بكمية كده زي ما حضراتكم ما شايفين. والنظافة اصلا لوحدها حاجة مجهدة، حاجة مفرحة. انا بحب جدا النظافة، وبحب جدا اليوم اللي بعد ما بنمسح بقى. يعني ممكن اكون كنت متضايقة ساعات مثلا لما نكون بنمسح او بنلم الفرش او بننفض عشان موضوع التراب وكده، لكن عند الفرش بقى دي احسن لحظة. احسن لحظة عندي ان انا افرش بقى، احس ان الشقة نظيفة وانها هادية جميلة، بتحس ان شقتك جميلة كده وهادية والدنيا جميلة جدا. ونرجع بقى نبص تاني زي ما بقول لحضراتكم على البوتاجاز، ونرجع تاني للسجاد نكمله لما كان فيه. بصينا عليها كده زي ما حضراتكم شايفين، قلبناها كويس. يعني طبعا الصلصة بتحب انها تتقلب مرة واتنين وعشرة وخمستاشر في المية على البوتاجاز. وهنا بصينا على البط تمام، كل حاجة تمام، بس برضه لازم المتابعة، متنسيش حاجة على البوتاجاز على قد ما تقدري، خلي بالك من حاجة على البوتاجاز. برضه متنسيش حاجة على البوتاجاز عشان طبعا ربنا يسترها معانا كلنا. ديت مية حطيناها تغلي عشان ورق العنب، وحطينا فيها نص ليمون، وحطينا فيها حوالي معلقة زيت عشان نخليها تغلي عشان دي ورق العنب. وطبعا اللي حاطين عندك فنجان وكاسة أو رخام قبلها بيوم عندك في التلاجة، قبلها بيوم. هنا المية بتاعت ورق العنب سخنت جدا بس على الغليان. بدأنا ان احنا نحط كده ورق العنب، وطبعا بتقلبيها لحد ما المية تخش جواها كويس وتغلب على الحرارة. وبعدين طبعا كنت عارفة انا بوصل للنهاية كده، بس والله هنا بس صغير يعني مش بيحط كتير. طبعا هنا الرفعة دي سندوتشات بس مش مشكلة. بعد كده غسلنا الباقي، ما ينفعش ان احنا نحط ورق العنب او الكمية اللي معانا مرة واحدة. ورق العنب ده متفرج السنة دي مش قديم. انا بجيب ورق عنب وحطيته في التلاجة اسبوع او اكتر، كان بدل ما احطه في التلاجة واجيبه والاقيه بارد او الاقيه اصفر. الكيس نضيف طبعا واحطه في الفريزر وقت ما احتاجه بجيبه، لكن ممكن اسيبه وقت في التلاجة من فترة. وطبعا بيتواجد وبتاع بيهدى، لأنه بيهدى مينفعش تاكليه. فالشقة دي كويسة جدا. وسبته برضه بعد ما خلصت سيبناه يبرد وخد الباقي على البوتاجاز، وبدأنا ان احنا نكنس. وبعد ما خلصنا بدأنا نغسله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هنا طبعا وصلنا لمرحلة إنها تقلت. بدأنا نحمي البوتاجاز زي ما حضراتكم شايفين. طبعا أنا سخنة ميته كويس عشان مكنتش مصفية قبل كده، عشان طبعا احنا بنعمل الحاجة كلها في نفس الوقت. هبدأ أقلبه. رجاء بقى إن انتوا تعملوا تشويحة، رجاء إن انتوا تستنيه تتشوحوا في الرز من تحت لفوق لفوق لتحت حوالي 5 دقايق أو 7 دقايق على البوتاجاز.
هيديكي محشي في حاجة تانية خالص، هيديكي طعم في حاجة تانية خالص. مش هتغرمي حاجة لو جربتي في شوية محشي صغيرين، انك تشوحيهم كويس كده حوالي 5 دقايق أو 7 دقايق. وهنا هنبدأ ننزل بالخضرة. الخضرة دي أنا مفرزاها في الفريزر، مفرزاها ركناها يعني بقالها شهر أو كده. لا، أنا برضو بعمل فيها زي ورق عنب، أي حاجة طبعا عشان بتبوظ وتركب في التلاجة لوقت طويل هحضرها. يبقى أنا مش محتاجاها النهاردة أو بكرة أو مثلا كمان يومين بكتير. ببدأ إن أنا أفرطها، أغسلها كويس وأسيبها تتصفى خالص وأخليها ترجع خالص قبل ما أنشفها. وبعد كده بخرط الخضرة وأحطها في كيس كبير وأحطها في الفريزر، ولما بحتاجها باخد على قد ما أنا عايزة. طبعا البهارات اللي حاطة في الأول خالص دي كانت كزبرة ناشفة. أنا بحب الكزبرة الناشفة جدا جدا في المحشي. وحطيت فلفل أسمر وحطيت شطة وحطيت فلفل. وطبعا طبقت الملح بتاع المحشي، أنا كنت حاطة غير معلقة واحدة ملح في الأول. وطبعا حضراتكم الاتنين تلبسوا. طبعا حضراتكم عارفين اصلا مش المفروض ان انا اقول لحضراتكم، انا اسفه يعني. هنا بقى بدأت ان انا ادخل كده واقلب البط كده ونظبطه. وطبعا حطيت له برضه الملح بتاعه المظبوط. وهنا سبت الحاجة على البوتاجاز تبرد بقى، على الخلطة كده هتبرد. والبط طفيت عليه شوية، وهخش برضه اشيله في مصفى عشان يصفي المرقة خالص، عشان عند التحمير ما يعملش كوارث. ايه الكوارث بقى؟ انه بيقعد يفرقع ويطرطش زيت والحاجات دي. اللهم صل على سيدنا محمد. هنا بقى بدأنا في الفرش والتنظيم، ونرجع كل حاجة زي ما كانت، واهو زي ما حضراتكم شايفين. والنظافة بقى والريحة الحلوة وراحة البال وراحتك انت الشخصية، انك تحسي ان انت مرتاحة جدا. بالك راق لما الشقة اتنضفت. الشغل على الوش، بنعمل من على الوش، من على السجاد، نكنس السجاد او نشغل المكنسة. لكن لما بيبقى فيه تراب وهوا وكده بيبقى التراب ناعم جدا، فهو بيحتاج انك تلمي وتنفضي وتمسحي. هو هيحتاج منك مجهود شوية، بس في الاخر بتحسي انك عملتي حاجة كويسة وحاجة مميزة، بانك جبتي عملتي ابادة للتراب. يعني المكنسة مهما كان ما بتجيبش كل التراب الناعم. هنا طبعا دي طريقة لف ورق العنب زي ما حضراتكم ما شايفين. تحط شوية رز وتتني الجناب على الرز، وتبدأي انك تلفي اهو زي ما حضراتكم ما شايفين. وتبدأي انك تلفي، بتلاقي صابع متماسك. بتلاقي الرز مفلفل. اللهم صل على سيدنا محمد. بالهنا والشفا عليكم. انا بحب ورق العنب جدا. كل من يأيدني بحب ورق العنب يعمل لي لايك ويعمل لي كومنت. ورق العنب شتا صيف، ورق العنب غالي رخيص، انا بحب ورق العنب. بس انا بزهق جدا من لفه، وكلنا بصراحة كلنا بنزهق من لفه، وبنزهق في تنظيفه برضو، يعني في انك تقطع العنق بتاعه ده برضو بيزهقنا. بس ما بتبقى يعني كذا ايد، ربنا يخلي يا رب. فربنا ان شاء الله يعني بيهون. بالهنا والشفا عليكم وعلينا وعلى المسلمين يا رب. تسلم ايديكم كلكم بالهنا والشفا. ربنا يحفظ اولادكم واولادي واولاد المسلمين يا رب. هنا بقى دخلنا على المحشي البتنجان والكوسة. طبعا بنعبيه، طبعا حضراتكم كلكم عارفين بنعبيه ازاي، بس ما نعبيهوش قوي علشان الرز ما يعملش، يعني ما يبقاش زايد قوي وينزل في الحلة وكده، وهيبقى عامل زي المهري كده، يعني مش هيبقى لذيذ والمنظر ما بيبقاش لطيف. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم بارك. بدأنا بقى هنا ان احنا نسوي. طبعا لازم نشوف المرقة الاول حادقة دلع ايه دنيتها، ونظبطها كويس جدا. وبعد ما نظبط المرقة نبدأ ان احنا نزود بيها. طبعا ورق العنب لازم يتهز زي الكرنب كده. وبتغطيه وتسيبيه برضو يستوي سوا الكرنب. لما بيغلي كويس وعند التشريب بتوطي عليه، وياريت توطي خالص وتديله وقته على نار هادية. هتلاقي ورق عنب جبار.
ورق عنب في حتة تالتة. هنا ما شاء الله اللهم بارك، البتنجان والكوسة حطيناهم مع بعض في نفس الحلة، واللهم بارك بقى الجعان يجي معانا. ربنا يبارك يا رب لينا وليكم جميع ما خلق. زودنا برضو هنا، انا نسيت اوريكم الحله بعد ما زادت لحد فين، فرجعت تاني كشفتها وهوريها لكم. طبعا ما بنملاهاش قوي، احنا في مرقه في الصوابع، لكن هي مش مليانه قوي، يعني ما بنجيش لاخر الصوبع، يعني مثلا يا نص الصوبع يا 3/4 الصوبع. هنا الرز اللي خارج بره ده من الحله نفسها، ان الحله اللي احنا كنا عاملين فيها الخلطه هو اللي حشيت فيها، فما غسلتهاش وكان فيها بواقي رز. لان خدت الرز نفسه حطيته في طبق بلاستيك وحشيت في نفس الحله. بالهنا والشفا يا رب عليكم. بعد اذنكم لايك، وبعد اذنكم اشتراك، وبعد اذنكم تعليق حلو. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.